معانا ايه؟ معانا بطاطس، معانا فراخ وراك، معانا فرخه كامله، معانا صدور فراخ، معانا القطعيه اللي احنا عايزينها من الفراخ اللي احنا بنحبها، تمام. معانا طبعا الطماطم بتاعتنا معصوره ومتصفيه كويس جدا، ومعايا بصلايه مفرومه حلوه كبيره كده. طيب معانا ايه تاني؟ معانا طبعا الزبده، ومعانا التوابل بتاعتنا بابريكا وملح وكمون، ومعانا فلفل اسود، ومعانا بهارات، ومعانا مكعب مرق، ومعانا فلفل حامي، وده اختياري. بس كده، هو ده المكونات الموجوده معانا النهارده. تعالوا نبدا كده ونسمي بالله ونشوف هنعمل ايه. هنجيب بقى كده معلقه ونبدا نحط شويه كده من الزبده، حلوين، بسم الله، ونحط عليهم شويه من الزيت، بسم الله الرحمن الرحيم اهو. واول حاجه هنزلها معايا، هديها كده تشويحه حلوه، البطاطس. البطاطس من الحاجات اللي لما بتاخد كفر كده من بره من الزبده والزيت وتبداي تسويها بعد كده بتبقى واخده طعم حلو وبتحتفظ بشكلها، يعني ما تدوبش معاكي في الصينيه وتلاقيها مهريه كده، تبقى ناعمه وحلوه جدا بس محتفظه بشكلها. طيب هنسمي بالله كده وننزل البطاطس، بسم الله الرحمن الرحيم اهو، بسم الله، ونقلبها تقليبه حلوه كده. طبعا البطاطس تقدري تعمليها نايف نايف، تقدري تعمليها بالطريقه اللي انا بعملها دي، بس كل واحد بيدي طريقته في الاكل. انا الطريقه دي بالنسبه لي بطعم كل حاجه في الوصفه زي ما انا معوداكم، فالطعم التتبيله وطعم الصينيه بيبقى حلو جدا. طيب هناخد شويه من الفلفل الاسود اهو، ناخد بقى التوابل بتاعتنا اللي احنا ايه هنتبل بيها الصينيه، هاخد حبه منهم كده، شويه من الكمون. صينيه البطاطس صديقها الصدوق برضو الكمون، يعني خلي بالكم من الموضوع ده، الكمون بيضيف لها طعم حلو قوي. شويه من البابريكا، وهنخلي بقى الباقي ده، هبدا بقى اعمل ايه، انزل الفلفل بتاعي وهقلب تقليبه، وبعدين انزل البصل بتاعي، تمام كده. اديني ماشيه معاكم اهو خطوه بخطوه. صينيه البطاطس يعني كلنا كمصريين بنعملها وبنحبها، بس لازم كده ايه نحط التاتش بتاعنا اهو. نقلب كده، بصوا هتاخد تغليفه من التوابل ومن الزبده حلوه جدا، وهو ده اللي انا عايزاه. انا عايزه اخد النار العاليه دي، معلش انا بعمل لكم كده حاجات غريبه فجاه اهو. ده الشربات بتاعنا بتاع البسبوسه، مدياله بديله غلوتين كده عشان يبقى سخن ويبقى حلو. انا عليت هنا النار عندي، حطيتها على النار العاليه عشان انا عايزه اخد صدمه تشويحه حلوه البطاطس، وبعدين ابدا انزل البصل زي ما اتفقنا اهو بالشكل ده. بسم الله بسم الله. انا عايزه اعمل ايه بقى؟ دي خطوه كده ايه اختياريه، احنا نقدر نحط، انتوا شايلين لي كل المجوهرات بتاعتي منين؟ ماشي، هنقفل صوص كالعاده. هنشيل البطاطس، احنا صدمه حلوه، شوحناها حلو قوي اهو، ريحتها تجنن طبعا من التوابل اللي فيها، وقرن الفلفل الحامي ده اللي شقلب الوصفه، يعني عارفين مدينا ريحه حلوه جدا. هنلم كده كل الحاجات دي ونسيب الماده الدهنيه اللي احنا حمرنا فيها، واوريكم دلوقتي هنعمل ايه. لازم كده ايه نفن كده في الوصفه اللي احنا بنعملها، ما احنا مش هناكل حاجه مسلوقه وخلاص. طب لو انا مستعجله يا شيف وما عنديش وقت للكلام اللي انت بتعمليه ده، حطي كله على بعضه ودخليها الفرن، اديها معلقتين من الزبده هتبقى زي الفل، مش هتقول لك لا برضه. بس طبعا لو انت عايزه بقى تيست وطعم اعلى اعملي اللي انا بعمله ده دلوقتي. طيب هناخد بقى الفراخ بتاعتنا كده ونقول بسم الله. بصوا بقى الحركه دي بتنقل الوصفه حته ثانيه خالص اهو. تعالوا كده نديها بقى شويه فلفل اسود كده ونظبطها، عشان لو في اي زفاره، طبعا احنا غسلينها كويس جدا وحاطينها في من محلول الملح بتاعها، فالدنيا زي الفل. بس احنا هنعمل ايه؟ هنجيب بقى ايه التطشات بتاعتنا، شويه من الفلفل الاسود كده اهو، ونقلبها اول ما تاخد كده لون وصدمه حلوه، نقلبها على الوش الثاني عشان خاطر نتاكد كده انها اخدت لون وتقفل المسام بتاعها كويس جدا وشربت الزبده بتاعتنا، فلما نيجي ندخلها في الوصفه يبقى واخده الطعم بتاعها المحترم، تمام كده. طيب انا هبدا كده اجهز حاجه نقلب بيها، انا مش تاخد وقت ان شاء الله، بسم الله. عايزه بس ايه شوكه كده تساعدني ان انا اقلب على طول، تمام كده، بسم الله الرحمن الرحيم.
هنقلب. انا مش سامعه يا قلبي، شايفين انا بعمل ايه في البصله؟ انا باخد، مش عايزه افقد التذكيره بتاعتها، فبنعمل ايه؟ بنشوحها على الهادي كده عشان خاطر تدينا الريحه والطعم بس. شايفين لونها سكري وحلو ازاي؟ هي دي بقى المرحله اللي انا عايزاها. اقوم جايبه البطاطس بتاعتي اللي احنا شوحناها مع بعض ونازلين كده مع البصله، وناخد كل الحاجات والاطعمه الحلوه اللي احنا عاملينها دي ونبدا نعمل كده. يلا بينا اديها تقليبه كده مع البصلايه. بصوا صينيه البطاطس دي ادمان بالنسبه لي، انا ادمان اهو. بس انا بقى بعملها بصلصه قليله جدا، بحب احس بطعم التتبيله والبطاطس نفسها اهو كده. تمام، اخدنا الرق، احنا خلاص كله كده، احنا شغالين على النار ما شلناهاش من على النار. تمام، هناخد معانا بقى الفراخ بتاعتنا اللي احنا اديناها صدمه وطعم حلو ده، وهنقوم واخدينها كده ومنزلينها على الصينيه من فوق. بسم الله اهو كده. تمام، اي رصه بقى انت عايزاها تناسب الصينيه اللي انت بتحطي فيها. وهنقوم جايبين شويه الصلصه بتاعتنا او الطماطم اللي احنا عصرينها ومصفينها، وحاطين الكلام ده كده على وش الصينيه بتاعتنا اهو. مفيش اسهل من كده اهو. طيب احنا مدينها طماطم بزياده شويه عشان احنا هنسيبها تاخد وتدي كده على النار، وبعدين ندخلها بس الفرن على الشبكه تاخد نص تسويه. يعني احنا ادينا نص تسويه هنا، وهندي بقيه التسويه بتاعتها في الفرن.